www.عراقاليوم.com. عجل يابا قل لي منو نياك امك. انا دي جي. يلا احترف، قل لي منو نياك امك. دي جي. رددها 3 مرات. دي جي. بعد. دي جي. منو نياك امك. دي جي. دي جي. عجل يابا يا الاماراتي يا الوسخ، قل لي خواتك وين ساكنات؟ دريم لاند اللي هي صايرة في دبي. دريم لاند اللي هي صايرة في دبي. احلف انك اعطيت العنوان بصورة صحيحة، احلف. اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم. يا ايها العراقيين يا ابطال النشامة، توحدوا ضد دول الخليج الخونة اللي خانوا الشعب العراقي العظيم. والله اكبر، والله اكبر، وعاشت ناشئة حرة أبية. أعجل يابا. منصورين بعون الله، منصورين. يلا استقبلوا يا خوات الجحبة، ولكم جاكم صدام اللي راح يتنايا شوية نسوانكم وهو محكوم عليه بالإعدام. يلا احنا بلد محتل يا خوات الجحبة. Fuck you دول العرب، و viva العراق، وعاشت قواتنا المسلحة في عراق اليوم، وعاشت المعجزة العراقية. والله أكبر، والله أكبر، وليخشى الخاشعون. عجبك بالترفيع اللي تنبح رايد اعلام، مرتاحين متفرجين تصورون خايفين، اجا وقت الرد لان عمرنا ما ساكتين. ضحكني الجلب لما يكتب لك امرد، شخصية انت ترى كوين ما تنصد، صوتي منرفزك حتى لهلك طفل شهرة سميتك ويا لساني ما تنلام، كوين يعني ملكة والملكة تنمي، وانا عمرك تسكت احسن ما Betrayed a stupid game, I told you it's too late. Just another asshole full of a shame. Queens is back, you're a pain in the ass. Told you keep your seat when you hear the fucking beat. حجارتي ما تعجبك تفشخك، مو عبالك بنية واسكت، ترى اذا احطك براسي بعد ما تندلل ليه تطلع، يعني العب يم بيتكم ابو الشباب. لما تسمع صوت الملوك يعني حضر لنفسك تابوت، لما تدري بيهم راح يأذوك ليش تلعب ويا الموت. لما تسمع صوت.